اللهم بارك على سيدي، اللهم بارك. Le haut du corps هربان على هاد ال side chest هذا. Tu vois une super grande différence. الى اليوتيوبيه ديال خونا علي، repas numéro 2، pre-workout meal ديالنا. Top 3, Mr. Olympia. How are you doing there? I'm good. I'm good. Just about an hour out from the show. Yeah. I'm good. جاي باش تلعب ياك؟ واش جاي باش تربح ولا جاي باش تخسر؟ الفطور الدراري، 80 غرام ديال flocons d'avoine، 50 غرام myrtilles، 20 غرام beurre de cacahuète، 8 البيض، بيضة كاملة، épinards. مع هاد الشيء اللي نضربو المكملات الصباحية. كلشي واجد. ما ديرش vacuum للكرش، واخا كتقول لي داكشي ديال الحزام، ما ديرش vacuum. صيفط رجليك ليه، voilà، ودور عندي حتى لهنايا، voilà، دور عندي كتفك، كتفك le maximum possible. خصك تحس بواحد la contraction هنايا في les obliques. لا، ولكن ماشي contraction تاع رجليك دايرين هنا وانت داير هنا، بحال شي واحد مدورك بحال هكا. يعني صيفط رجليك وصيفط haut du corps، حل شويه رجليك، لا رجليك، voilà، قدمك à l'extérieur، لا قدمك l'extérieur، voilà، excellent، بحال بين قيسو، parfait. ديال la pose L، شتي L كيفاش كترسمو؟ Tu vois, tu fais un L وقدمك كتهبطو شويه، تملا، tu restes pas sur les pointes des pieds، قدمك vers l'extérieur، قدمك لا extérieur ماشي intérieur، voilà، extérieur، ديما ال extérieur، L، voilà، يلاه سير قصح ودور عندي، هز راسك، beaucoup mieux. صافي، هادي هي la pose ديالك. فهاد جوج مرة واحدة، سير حل، يلا حل، هبط يديك، هبط les coudes vers l'extérieur، non، voilà، هز راسك، c'est tout، et les coudes vers l'extérieur، هبط شوية يديك si tu peux، parfait. Très simple. Ah, c'est le plus dur, c'est de squeezer les abdos et les obliques pendant 10, 15, 20 secondes. Parfait. شوف comment c'est plaisant à voir. Hein؟ C'est plus mes physique. صافي ونخرج في حالاتي. تبارك الله الفخار mec. Impressionnant mec. Ouais, تبارك الله mec. لاقيهم واحد شويه les ischios. لاقي، voilà، voilà. خصهم يدخلوا، فهمتك. سكوتي عليهم واحد شويه. والفخاد فين هو الفخاد؟ نسيتيهم. ديما كنمشي connexion. Ouais، انا غير الصباعي نحط بحال هكا، شوف بحال هكا، هنايا يكون ديما خاوي فخاد، صافي، تبوش plus، هز شويه راسك، صافي، الفخاد ورك عليهم، voilà، voilà، زيد، prends ton temps، حل تكون لقدام، هز راسك، ورك على les ischios شويه، parfait، prends ton temps. اللهم بارك على صدر، اللهم بارك. Le haut du corps هربان على هاد ال side chest هذا. Tu vois une super grande différence. تحقر على تحت بهاد la pose. Chest الساط، اللهم بارك، عرفتي ال arms وال shoulders fucking hilarious، mais لتحت. Mais c'est un projet, c'est un très grand projet. Squeezie reste comme ça. شوف l'ass كي تيبان men's physique واعر. تا men's physique هكا هكا، واعر. Avant un gros projet men's physique aussi. دابا commenté gros projet men's physique. ف la compétition الاخرانيه quand même حسيت بها. جا كون زادونا واحد جوج دورات كون je pense كاملنا تقشعنا، بنادم تيخرج ماشي عرقان، داكشي يخرج بنادم تيخرج ماشي عرقان. تقول ما عاد فين كنا، تقول صاحبي ما عاد فين كنا. خصوصا ال first call out اللي عقلتي. First صاحبي، واش عرفتي شحال هما تيدوروا تما؟ حنا راه شرفنا اللور، et c'est le plus dur هو تزير mid-section، le plus dur هو تزير mid-section، هو الظهر وداكشي ساهل، داكشي كترتاح فيه. Les astuces انت اللي كتستعملوها عندنا، ديك ال plan ديال تشوف les juges باق. لا، ولكن كتشوف les juges، كاينين سته ولا سبعه، كتشوف واحد جوج تيشوفوا. يشوفوا فيك. C'est pas شي تاع تشوف les juges، ما تقدرش تشوف فيهم انت كامل. واحد يقدر يشوف فيك وعند راسك انت تيشوف فيك، والاخرين هما راه تيشوف، وعندك انت واحد ما تيشوف فيكش، هو الاخر عقيدك تما. So you have to، c'est dur mec. في اولمبيا ما كاين في جوج، tu crois غتحضي ليا انا تبقى كدير هكا بحال لعب التنس؟ Imagine mec، انت كتبوزي وكدير هكا. Des fois y a des choses تيقولوا ما عباد الله it doesn't make sense. يعني انت بان لك كاين improvement هذا العام هذا؟ اه، كاين improvement niveau physique mec، الحمد لله، تبارك الله، super grand improvement. زعما je suis très très fier de toi، صراحه الله. وجبات الدراري ها هما. وإياكم وجبات الدراري، ما نساش الوجبات ديالك. هي الحمى. اما الوجبات كاع اللي خصنا هو عندك هنا خضرة خضراء، دجاج، كفته، باقي لي ال saumon. ال saumon نطيبو sur place بالليل تيجي كفتي. نحط كلشي في ميكات الدراري، مع ما كاينش، ما جبناش تشوبينات dépannage، قضيو الغرض وصافي. انت ما عندكش تشوبينه، ميكا. بالنسبة للخضره حاليا ال coach ديالي قال لي ها عينك ميزانك على حساب الجوع، واخا ما كنكثرش. الوجبة الاولى، الوجبة الثانية نفس الحاجه، لا الوجبة الثانية يكون فيها كفته والروز، تكون pre-workout meal. الكفتة ديالنا هي vu que كاين الروز غادي نديرها واحد شوية د الخضرة ماشي بزاف، كنزيد عليها الروز. الوجبة اللي موراها normalement غتكون هنا 170 غرام، 172 قاق، هذاك الشيء مزيان هو هذاك. طاك بروكولي الدراري، هادشي اللي كاين. هاد الخضرة غادي نديرها باقي في بلاستيكه حتى هي، نحطها في الثلاجة الغدا وبالليل مع ال saumon. Meal جوج الدراري، 100 غرام د الروز وال pre-workout meal، 170 غرام صدر الدجاج والخضره ولا IFBB Pro ديالنا كيقصي بالصحة والراحه. العائلة اليوتيوبيه ديال خونا علي، repas numéro 2، pre-workout meal ديالنا: 150 غرام روز، 100 غرام حوت ابيض، 50 غرام asperges، غرام ديال الملحة ديما وشوية القرفه. ديال القرفه. ديما القرفه. علاش كتدخل القرفه عندنا؟ المذاق بيبقى يعني في الملحة هنايا، ما كاين لا زيت لا بحارات لا والو، كلشي طايبه بما يعني ما فيها مذاق والو، غير الملحة والقرفه. Enjoy اخي، الصحة. راجعين الجيم الدراري، شوف كاين déodorant، كاين les pommades، ال douche، ال sauna، شي ماشي ارواح. المهم عندنا راه سبقني اليوم legs الدراري، نبدا ب l'extension. ضرني l'ischio وعند ال mollet الفوق، هنا البلاصة هادي كضرني بزاف. دابا ب legs هم الله كاينين نضربهم حقر. المهم راك متشكل خدم. هنا حصة الخوت، صورت لكم داكشي خديت عليه. خلينا عندنا خدا Uber هي في نفس الوقت، غير هو انا درت 20 دقيقة cardio، بقي لي 10 دقائق cardio. من هنا ل VNB تقريبا 20 دقيقة à pied. شراب Stairmaster هي 20 مشي، وفضلت انا نتمشى واحد شوية استنشق الهواء النقي، خصوصا من مورا ال cardio، من مورا ال séance ديال les jambes ديال ال cardio صعيبة. زعما كان الدراري من مورا غندخل الدار ندوش، من بعد نتلاقاو مع واحد المفاجأة. الدري هذا عقلو عليه، first call out غدا شي لا ما داهاش ليهم. Peace out. كان فيه الموت ديال الجوع، دخلت على الوجبة six douze، وجبة zéro carb، zéro glucides، légumes verts و صدر الدجاج، هذا ما كان. اذا هو يقصي يمشيو l'Athletic Chickens. نمشيو Athletic Chickens دابا ان شاء الله، ياك اخويا علي؟ ضروري. نشوفو سامسون، نشوفو كليون. سامسون، ناري نسيت انا سامسون كيون. What the fuck، اول compétition كيون يبان في Open ومعاك شكون؟ سامسون. ومارتين. مارتين في سوار تا هو كاين. اييه. تنس هو اللي كاين في كلاسيك بوحدو، كاين شي واحد اخر لعبول، كاين تا كيفين ليفرون الدراري في Open. ان شاء الله ان شاء الله ça va être bien، نصوروا لكم اللي قدينا عليه. دراري دخلنا، قلت لهم راه compété في ال show سميتو عمر سليمان، عندنا اللي قال لي كاين شي واحد سميتو عمر، صافي قلتها لهم هو هذاك. شوف الدراري شكون كاين قدامنا، ستيف واينبرغ، ها هو ال judge ديال الاولمبيا، كاع les pros. راه ما يمكنش نخلو على هاد خونا هذا عايش الاولمبيا. ها هو تيرنس، ها هو جورج فرح، Big Steve. On my right hand side is sitting legend of this sport and the ambassador of Everest Prague 2025. Please welcome Mr. George Farah. الدراري، دابا تشوفوا واحد من احسن les physiques في المغرب، طانوس ديال المغرب هو جاي. شنو مربوحه؟ لا، ما نقولش لهم مربوحه، تربح ان شاء الله، ان شاء الله. les shows اللي فاتوا تنشاف ما كاينش، هاد المرة كاين تنشاف، كاين الصيف. ان شاء الله يكون خير. Prejudging الصباح وكلشي تسالى في الصباح، فهمتيني؟ Prejudging تيكون في الصباح وكلشي صافي تسالى في الصباح، راك عارف كلشي كيتسالى في الصباح. فهمتك، صافي. راه عندك النهار كامل، plus عندك الحد حتى حد الصباح وقيلا. آه، الحد مع 10، troisième catégorie. 10. بيبداو مع 10، قلت لك 11 ونص، 12، واحد deux trois repas تقدر تدخلهم نهار الحد. شنو كاين اليوم دابا؟ اليوم راه كليت اربعة les repas، باقي ليا جوج، جبت وحده. بال carb؟ لا، بال carb. انا مولف كندخل 400، حتى انا المشكلة ال gabarit دابا. ال recharge ديالي ما خاصني ندخل ال carb بزاف، ما كنترشارجاش دغيا، كنبدا ال recharge قبال على تيساع، يعني 3 ايام، وخاصني ال repas تيكونوا مشارجي. دابا 250 راه والو، راه كنضربها وصعب بحال ما 500 اللي ضرب مثلا اليوم، دابا مثلا انا 250 هي la recharge ديالي، après les repas الاخرين 150. ولكن الماء تيبقى واو، كل واحد. الماء. انا حتى الماء كنشارجي هو. بزاف بالماء والصوديوم، ما كنلبسو كاع الماء ما والو. المهم كاين واحد ال plan، les salles هادو صيفطوا كاع les IFBB pro، صيفطوا لهم زعما الورقة باللي واحد l'invitation باش يجيو يترينيو هنا فابور. عدنان ما يجيش يتريني اليوم، يعني جينا بلاصتو. يعني دابا يومين حنا في براغ، دابا هي ال séance الثالثه، عمرني ما خلصت شي جيم، كلشي بيليكي. الله، غير هو قال لك ما عندناش الحق اننا نصورو في ال gym. C'est bizarre الصراحه. la salle واعرة نيت ديال بصح، ماشي salle زعما ديال السالو. وإلا كانوا les athlètes بحال هكا يدخلوا يترينيو راه غادي تبان la visibilité. لا يا صاحبي، شفت واحد المنظر نسيت راسي راني كاين في الشرق ديال l'Europe. انا الدراري كلشي عريان في les vestiaires. واحد خونا عندنا لا دخل كيف ما تزاد، fuck، عيفنا. مشكل هاد ال plan، الدراري عندهم هنا كلشي كيكون كيف ما تزاد، زعما ما كيلبسوا والو، بقاو يتسركلوا بحال هكا، très bizarre. انا بالنسبة ليا الحمد لله ما عندناش هذا المشكل في فرنسا. المهم غادي نحاول انني نصور لكم، قديت نصور هو هذاك، ما قديتش نصور تسمحوا لي الدراري. اليوم اصلا عندي arm workout super set، نتريني وهذا ما كنتقاشاو من بعد. Peace. يوسف. خويا. وشارجيتي شويه عمرتي؟ شويه، شوف. شحال في البوا دابا؟ 94.5. 98. 90.4. الدراري، اش وقع لي البارح؟ ال weight cap ديالو هي 95، هي 390 اونس، وهو باش توزن 98.4، يعني 100 غرام، 100 غرام كان خصو يتجبد. عندنا باغي يشري المول كامل. ال prep انت كتوقع عليك كتشري بزاف من مورا. وإلا دخلت ليدل. كتشري كلشي. هادي شنو؟ والله الا بغيت نهز معايا شي، غنجيب معايا شي باليزه صغيرة غنشريها. الله، بزاف كتشري طبيب. عندنا انت من قبل بغيت هادي، بغيت هادي، بغيت هادي. يجي بحال هكا، حيت انت اصلا كتريني في بلاصة l'entourage ديالك، فهمتي؟ ماشي انت مشيتي شي بلاصة بلاصة اخرى. أخرى. ما كان انت عمرها طرات لك هذيك؟ المغرب شي عام هادي. والله دخل عام. واش كي جاك؟ دوزت 10 سنين في امريكا. تبدلات عليك الدنيا؟ طلعت عليا الدنيا، وكنت نجي عطله، كنت نبقى مثلا ديك عام. كان عندنا من الناس القلال، كان بزاف ديال الدراري جاو المغرب مثلا ويبداو des business، باو سميتو كاملين بهم واش رجعوا l'Europe ولا. عندنا لا عندنا قال لك مرتاح مزيان في المغرب، voilà. عايشين بخير. شو هذا المشكل، هذاك الشيء ديال الاوراق ديال المغرب كيتبعك حتى لبرا. تبعك. حتى لبرا. انا راه فاش بغيت ندفع الفيزا، انا مسالي la carte nationale من 2022. انا نهار سافرت سالات اليوم ما كنحتاجهاش، غير passeport، وكان passeport غيتقادى، مشيت باش ندفع ال passeport. دابا انا عندي ال rendez-vous، كان عندي نهار 16 تقريبا شهر 8 ديال الفيزا، وال passeport normalement كياخذوا واحد 2 سيمانات، فهمتي؟ donc انا مشيت شهر 7 عشان باش زعما ندفعو، صافي يخرج ليا. مشيت ندفعو ويقول لي لا، خاصك تخرج la carte nationale هي الاولى عاد تخرج passeport. يا هادشي راه في الامارات، راه ماشي في المغرب. زعما كنقول ليه انا دابا عندي دابا شي emergency، فهمتي؟ بغيتي تمشي مثلا انت تما، طاط الله يستر شي حاجه، كي غدير؟ كنقول له واش كاين شي واحد؟ كيقول لي لا، هذا هو، هذه هي ال procédure، خاصك تمشي تدفع la carte، تدفع لهم بجوج. دابا راه المشكلة عرفتي فاش عطاني ال passeport، فاش خرج ليا، خارج ليا وقيله شي 5 ايام مورا ما دفعته، ولكن ما يعطيوهش لك حتى تخرج لك la carte nationale. حيت دابا المشكلة فين كاينه؟ ال passeport كيدفعوه لك en ligne، الاوراق كيدفعوا en ligne، صافي كيتصيد. la carte خاصهم يصيفطوا ديك اللعيبة ديال البصمات وداك الشيء، كتاخذ الوقت. هادشي وراق الامارات ياك؟ هادشي راه في الامارات. وراق الامارات صعاب. لا، اوراق المغرب، هادشي راه قنصليه المغرب. قنصلية المغرب. اما الاوراق في الامارات كلشي en ligne. كلشي en ligne. كلشي en ligne. كلشي ساهل. وانت مستقر في دبي يا يوسف؟ لا، في ابو ظبي. ابو ظبي، زوين. بخير الحمد لله، بخير بخير. يوسف دار reconversion professionnelle، كان architecte كنت intérieur. داير 3D. Design. كنت كنخدم مع les architectes. الدراري بجوجهم دايرين compète غدا، انا تابعهم اش كي préparer، تموتيفا واحد شوية مع les pros. صافي. عاود. ارتاح علي، نوبتك جايه، صافي. من هذه، شوف، من هذه الجاية غتكون انت لاعب، غنصورك انا، غنجي معاك نصورك. ان شاء الله اخويا. حوت. حوت. باقي عندكم نتوما؟ خصك ال saumon. لا. ال saumon. لا. شتو؟ حوت بيض، حوت بيض غير congelé. خديت واحد الحوت زوين قبيله، عرفتي كيكون في كارطون، راه عندكم وقيلا نتوما، filet ديال الحوت، ماشي. واحد الحوت زوين هنا الصبح. فينا؟ الله قلنا. Inside of 190. صباح الخير الدراري، show day، ندوب قهوة وعندنا كيتشيلي. العائلة اليوتيوبيه تاع الاخ علي، j'espère que vous allez bien. الدراري، مرحبا بكم في ال show day. إيه، عما قريب ان شاء الله تشوفوا ال show day تاع خويا علي. ان شاء الله. هادشي اللي كاين، on est chill، on est prêt، غادي نبداو الصباح ديالنا. خويا علي غيمشي غيدير ال cardio، غيتيكم معاه، غادي يصور لكم روتين ديال ال abs لكم الدراري باش تستافدوا حتى نتوما. راك شفتوا ال mid section تاع علي، اللهم بارك، غادي وكتحسن. إيه، هادشي اللي كاين، so he doesn't miss قهوة as a pre fat burner و voilà، هادشي اللي كاين. So نخليكم مع خوكم علي، انا je suis تتكونسونطرا. حتى كنتشوفوا ان شاء الله، نتلاقاو في غوبا 1، نوريكم غوبا 1 ديال la recharge ديالي وغوبا 2 ونشرح لكم علاش الا بدو تستافدوا. علي راه غاي va rester sur les mêmes repas ديالو. المهم ان شاء الله vlog غادي يكون اليوم مشنشط ديال بصح. نتوما عارفين les vlogs تاع ال show day، غيوريكم عادي backstage les classic physiques، تشوفوا les men's physiques pro، تشوفوا les vrais physiques ديال بصح، وغادي تخرج ب motivation. So وجد لي شي consommation. Généralement فاش كنت في الدار انا وكنت نتفرج في les vidéos تاع ال show day تاع عباد الله، تنوجد واحد الوجبة وتنوجدها سخونة ديال بصح وتناكلها بالمعلقه الصغيره. علاش؟ باش نبقى واكل شي ثلث ساعه، 25 دقيقه، وفي وسط ال vlog الا بردات الوجبة ديال pause، سير سخنها وعاود رجع. انت معاك هاد ال type هذا، اسمح لي نرد عليك، طلع لي في راس وخليك مع خوك علي. الزورو الشيء اللي كاين الدراري. المهم كما قال لكم عندنا ما pas sûr واش غادي نصور لكم كلشي en détail، ان سميتو نكونوا عيانين وخصني نصور حتى لعدنان، يعني priorité هو عندنا ال show ديالو، داكشي علاش جيت وهذا ما كان. المهم نصور اللي قديت عليها الدراري. نمشيو نديرو cardio دابا ان شاء الله، وهذا ما كنساليو هاد القهوة هادي. Peace out. هما الدراري في اللي يدير شي cardio. البارح ناعس 3 السوايع، اليوم ناعس 4 الحمد لله، ولكن باقي واحد العيا شكال. عرفتي هاد ال plan الدراري ديال العيا في préparation فاش كتسيشي en général معاك كتحس ديك العياني، تعرف بلي corps ديالك كي tape sur ال gras، ومعاك كتحس بداك ال ghréline، يعني l'hormone ديال الجوع فاش كتكون في العشية ولا الليل كيفيق داك الجوع الحار، عرفت بلي ال corps ديالك خدام شي حرق في ال gras. الجسم ديالي سنة كداير. وحاجه اخرى شفت لكم فيديو ديال سميتو ديال ال fat loss، فيها تقريبا واحد 12 دقيقة ديال المعلومات، فيها بزاف ديال الحقائق. بنادم كيبين بلي كيحرق مثلا، بلي كيبين بلي كيحرق ال gras وهو كيدير cardio مثلا haute intensité، مثلا كيجري ولا كيلعب ال boxe، كيسحاب ليه بغيتي يحرق ال gras في ديك الوقيته، جاوب هو لا، ال gras كيتحرق من مورا ما كدير داك effort physique très intense، الجسم تيحتاجو énergie instantanée في البلاصة، alors que الا كنتي كتمشى كيلقى الوقت انه يحرق في les cellules adipeuses. لا spoil صغير ان شاء الله تفرجوا في الفيديو informatif ويكون على الخير. هادي هي الدنيا قدامي. غنرجعو لديك la salle ديال فابور بالهم غنكومبيتي اليوم انا هي pro. المهم غنحاول نصور لكم la salle vite fait، واخا معليش الحق انا نصورها بالتخبيه. يلاه نتقاشاو في ال cardio الدراري. Peace out. جلستي اليوم اخاوي، كاين شي واحد عاوتاني عرين. عندي cardio abs الدراري vite fait bien fait، واحد 30 دقيقة cardio، 20 دقيقة abs. اش كديرو stairmaster الدراري؟ Stairmaster كيفرق كبير فاش كتسكويزي glutes ديالك مسعوده، كتسكويزي يعني كتقصح مسعوده بحال كتخدم شي exercice ديال ال musculation، تقصحها هي و les ischios. كنبقى ندير انا 2 دقائق كنقصح فيها les ischios و les fesses، و 2 دقائق كنخدم ب pointe des pieds بحال هكا mollets، ماشي بان لكم ولكن بحال كنخدم les mollets بحال هكا باش ما نملش. هادشي كيخليك انك تنشف مزيان في رجليك، fessiers حتى هو، و تيخليك انك تخدم دوك les muscles حتى هما. انا هاد المرة وجدنا فطور هادي الخير، 7 ديال البيضات، بيض البيض، cream of rice و crème de riz، خضرة ديال ابخي. الله يحفظك بروسكي خويا علي بصحتك. نعز تبارك الله عليك اخويا علي. نهار اللعب حنا الدراري غاديين ان شاء الله ال show، انا هو واجد هي الكاميرا نمشي واحد شوية. ها هو l'Uber كيتسنانا، دويت مع يوسف حتى هو واجد، عدنان ها هو تبارك الله عليه شي بخيالية الصباح هذا فاق لاصق. وفولر ان شاء الله ما يكون على الخير. هو يوسف الدراري جاب ال pique ديالو، حسن physique ياك. اللهم بارك. It's great. الدراري هو يدا دبي Pro، وهذا هو اللي يدي براك Pro ان شاء الله. سيوس واجد. خويا علي، الله يحفظ لي خويا الزين. يلا نشوفوا يوسف تا هو. بنان طلع الابطال الدراري، هو كتيرنس top de Olympia. بيساي هاي the winner. معنا تيرنس روفن، top 3 Mister Olympia. How are you doing, Terence? I'm good. Just about an hour out from the show. Yeah. I'm good. I just want to. Can you give some advice to up and coming men's classic physique athletes? What should they do to be on your level? I think the biggest thing is focus on the journey, not the end goal. I think tying yourself to something like materialistic and something outside your control is a very, very painful road. So focus on each and every day trying to make yourself better, whether it's in the gym, whether it's through self-help books and motivational books, or just learning more about the sport, whether it's the history or the science. I think that's probably the best thing to do. Appreciate That's it, it. brother. Nice to meet Take you, care. man. Thank you so much. Go out, start pumping up. Okay? Nothing crazy. Nothing crazy. Okay, all right? You don't want to be going out there on stage breathing. Like you'll see a lot of athletes get this, and they get out and they're like, yeah, okay, all right. Just nice and slowly pump up. Just some isos, mate. Just squeeze, just squeeze, just squeeze. Because if you pump up too much, when you try and open up, it's hard to open up. Okay, all right. Basically, you just want to be going on stage, and when you pose, whatever you do, you don't want none of this. Like this. Just stand up. Nice. Posing should be easy. Okay? If you're struggling in a fucking front shot like this or like this, you're doing something wrong. If you're on stage, all right, and you're shaking because you're tensing too hard, you're doing it wrong. Okay? Your abs are so fucking clean. Abs are so clean, okay? And you need to make sure you're nice and wide. So here, there, okay? Not this or this. Okay? Don't be too side on. Get your foot side out there. Get that lat round. Boom. Don't squeeze your chest. Don't squeeze your chest. Okay? Keep it nice and there. And then just a little bit down. Especially when you do this pose. Keep that fucking skin tight. Okay, keep that skin tight, right? Okay. And in the back shot, all you're gonna do is that. Hold it like that. Like that. Hands like that. Not like that. Yeah, like that. Just that. Bang. Easy. Don't be doing this too much. Okay, right? Everyone does. He's doing it. But Allah. the thing is, someone can be fucking peeled, and they do this, and they get that skin, Skin, skin in the bottom the of the lower back, back, and it looks like you're carrying body fat, but you're not. You're just fucking doing this. A little bit, yes, a little bit. Oh, just like you've been doing. Just like you've been doing. All right, okay. Nothing changed. All women, please go to the not before. الله يسخر لهم اخويا يوسف، اللهم بارك. شي pose، شي pose vite fait. جوج، اللهم بارك اخويا. فاك الله يسخر. Good luck, Moro. Good luck. جاي تلعب، انت جاي باش تلعب ياك؟ واش جاي باش تربح ولا جاي باش تخسر؟ Voilà، فهمت. Donc انت غتجي داك ال mindset ديال انا غادي باش نربح، فهمت؟ هذيك الساعة داك الشيء تيسير ديال الله. 35. اما لا جيتي باش تقصر، راه هذيك، فهمتي؟ يعني انت جاي داير في راسك، فهمتي، جاي انا على ود first place. هذاك الشيء من بعد تيسير ديال الله، تيسرات راه تيسرات، ما تيسراتش غتمشي تخدم عاوتاني على راسك وتحاول، فهمتي، تحاول تزيد من ال niveau ديالك. راه الدراري ما عرفتش هادشي اللي كاين. واش عارفين شنو داريوس؟ راه الدراري مارو top 6 في مورو. الاولمبياد، مورو 6 في الاولمبياد، كلاسا الاخر la escalade هذا تكلاسا 10 ديال الاولمبياد، ما عرفتش 16 اولمبياد، الرابع ولا الثالث. باقي ال finale، كبيرة. ال finale ان شاء الله. كبيرة والله. الدراري عقلوا عليه، اولمبيا. إن شاء اولمبيا الله. العام الجاي وقريبا ان شاء الله. الله يسهل عليك. كون خير، امين. الله وتيعجبني يحفظك. فيك الله هو يحفظك خويا علي. عرفتي down to earth، السيد متواضع لواحد الدرجة ما يمكنش، عرفتي. هذه راه غير رياضه، كتبقى رياضه، فهمتي؟ Sport واحد الهواية كنديروها، ما غتزيدك حتى حاجة وبنادم ما غتزيدو حتى حاجه، فهمتي؟ شي حاجة كديرها لراسك، هذاك الشيء اللي كاين، ويكون خير ان شاء الله. الله يحفظك. الله يحفظك، الله يبارك. ها انتم الدراري كنبريباري هذا سالا ال show. One chocolate, one Thank you so much. الصحة، تسنى ناكل وجبة. Moi, je peux avoir faim. Là, مشكل، انا ما يمكنش واحد الريحة. اسمحوا لينا ما صورنا لكم والو، انا بعدا ما صورت لكم والو، عندنا نصور لكم. باغي يشوفوا شنو وقع في ال show يدخلوا عند عدنان. انا كنت عيان الدراري، ما صافي طلع لي داكشي في الراس. عندنا هو كيضرب الساندويتش ديالو post show، glace. Glace à la menthe و paquet تاع الشيبس. شيبس سميتو كيتشوب. تاع علي. صوب على عليه. قصوات هذا المشهد الدراري، صوت العالي داكشي اللي تيعجبو. شوفوا لي هذا الشيء هذا، ويطلب منا السماحة على قساوه هذا المشهد. المشهد. دوي دريب. Voilà. ضرب لي شيبس كيقول لي قساوة المشهد. لا لا لا، هذه هي قساوه المشهد الحقيقيه. والله لا دوج لا. الحياة. الحياة هكا بيدق وبيقول لي شنو كاين. هادشي اللي كاين الدراري. ال price ديال الشوكولاط. من مورا هاد الميله نمشيو للجيم، اهم شي الجيم، تريني ضروري. نضرب الكشاف ما يخليونيش نصور تاني، وهذا ما كان. غدا ان شاء الله ال retour.